اذا السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غنخصوه للتلاميذ ديال الثانيه باك ولا كاع التلاميذ اللي في الثانوي اللي كيطلب منهم بزاف ديال التمارين انهم يديروا التمثيل المبياني ديال الدالة وتيخدموه ولكن ما تيعرفوش واش صحيح ولا لا. هذا الموقع هذا كيكتب لا فونكسيون وتيعطيك التمثيل المبياني ديالها باش تعرف واش عندك الجواب صحيح ولا لا. هذا السيت هذا هو سولي مات، تنجيو تنكتبو سولي مات بوان كوم سلاش تراسي. دونك تنجيو هنا الجرافيك، تنديرو جرافيك اون لين. بون هنا كنجيو تنكتبو مثلا الدالة ديالنا مثلا اكس او كاري مثلا نديرو تخاصي. دونك هنا تعطينا الدالة ديالنا اكس او كاري، اي دالة كيف ما بغيتيها تكون، مثلا اكس أس 3 مثلا ناقص 3 اكس تخاصي. دونك هي هذه غير باش تاكدوا واش الداله واش الجواب ديالكم صحيح ولا ما صحيحش. شكرا على متابعة الفيديو.